السلام عليكم، شلونكم شباب؟ وياكم ميت العاب، مقطع جديد. اليوم راح نلعب لعبة ماينكرافت، بداية سلسلة جديدة، ويلا خلينا نبلش. طبعا ما اعرف بالغلط شغلت هذا الصندوق وانا اصلا ما اريده. خريطة يا صندوق، خريطة طوني هذيك خريطة، يعني كلش حلو. بعدين جا عسرة القرويين احسن، خبز القرويين. هسه لو ها كان يراد اسوي بيت ودوخة. طبعا بيوت القرويين ونعل الوالد والديهم، مع احترامي للقرويين. يلا شو هذا؟ السيرجرافتين. لا، أول مرة أبوك بيت من القراويس، بيت فارغ. هنا بيت المكتبة راح يفيدني شوية. والله يفيدني بيت المكتبة هذا، يمكن راح أخلي بيه ما بيه معيشة وما بيه loot. هذا البيت حلو. شي طبوا هنا نصنع سيف و pickaxe و axe وسيف و pickaxe، كلش كافي. صنعت هواي موارد ما لها داعي. okay شباب، السيف هنا، ال pickaxe هنا، كلش حلو. راح اسوي صندوق، لو نحب القرويين نسوي من عندهم صندوق. لازم نلقى بيت حداد. هاي المزرعة راح اخذها الي، فعلوات حجي. هاي ماكو بيت فارغ. هلا بال iron golem. صراحة عم iron golem راح كتلك هسه، بس مو هسه. بيت حداد ماكو. الله والله هذا كلش سهل. أنا راح نحب القرية بطريقتي، مع طرق إن القرية يعني ما يحتاج تعب نفسنا. هذاك كهف، هذاك ورد، ورد للورد. أنا هدفي ما أبوك سرير القروي، أنا أريد أسوي سرير، ما أريد أسرة مستعملة. باح هذول الكلاب يعني صايرين زلم. هذا يمكن بيت حداد. عقب قوتك. ما القراوين يكون نصهم زبالة مال القراوين. وأفكر أسوي مزرعة. والماي خوب هو موجود. okay شباب، هذا الطليان خلقت العسرة واسوي لي سرير قبل ما يجي الليل. عشتيلي والله. شكرا قرويين، راح يجي الليل كأنه هوا. اجى الليل اصلا على السريع. وبعد ما دا يركض لفراشي. Oh my God! Wow! نشرد على السريع، نسوي لنا respawn. Creeper ممكن يتفجر. خليني اروح انام اني، ايش عليه؟ الله، نومة هني. شو تعود صار 7؟ صار سبعة القرويين قبل شوي. يلا يلا، سرقعك 200 عمل. اوه، creeper، حلو. فلشون من القرية. قريته مزارع يعني، ايش عليه يعني؟ القراقيع مطر. هاي هم خذها، هاي هم خذها، تفيدنا بالمستقبل. gravel، اي حلو والله، يفيدني بالمستقبل كلش ترى. هاي اثنين كلش كافي. هذا ابوك شوي. هاي المزرعة يلا، مو صار عندي. هاي كلها حصاد بقينا. هسه راح نرحل من القرية. اجمع stone. صار موبايلي 20%. خلقت ال iron golem على السريع. وقف، خلقت هذول الطليان يفيدوني. خلي الاكل هنا stack كامل. هذاك فحم. اوه يا ال ravine، شو ال ravine؟ Table هنا. راح خلي نجيب crafting table، نصنع عنا stick. اوقف، خلينا نحلل الخشب شوية. stick على السريع. اوقف، واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة، سيف. كلش حلو. هسه الموارد صارت تتلعلع. Pickaxe، الموارد اللي ما احتاجها راح اذبها. Okay، خلي احتياط. هذا النهر هالكبرى. هذاك قصب سكر. يلا عيني، الشغلات اللي ما احتاجها، يمكن هذا ما احتاجه، صوف ما احتاجه، كلنا نحتاجه، بس هذا اللي ما احتاجه. هسه استغفر الله، هذا ما احتاجه. هسه كلش حلو. هسه نجمع لنا 6000 iron لو على المقطع الجاي، ما اعرف. هو هاي القرية يعني. Okay، اين الخبز؟ طبعا خلنا ناكل. طبعا يلا شباب، وصلنا لنهاية الفيديو. لا تنسون like والاشتراك و peace out.